يخرجش على الحدود. اللي ما يقومش بواجبه هو اللي يخرج على الحدود. كلام فارغ هذا، وزقيت على زوج اللي تعداو عليك. ها، وزقيت عليهم، هذا ما كان. واش حبيتيني نسجن البلاد بكمالها؟ اه، كنت تنهيهم، على الاقل تهددهم كيما راك تهدد فيا. ما تسييش الظلم وخدمي عقلك، ديري راجل بحال وصلتيه في كتافك، ما صبتي في من تتعلقي غير بالك القرد، عرق الرجال. اذا كان هو قرد وحاشاه، انت تشبه تستاير. احترمي نفسك. احترم نفسك انت، فمك ما يخرج منه غير الكلام الفاحش. ضروري مش لي غير باش انا نقرا ونخرج حاجه. راني عارف، بصح لازمك تفهمها مليح مليح واش رانا نديرو في النظام. انا يا رشيد شخصيا ما نحبش نشوف واحد يكون ضد المنظمة تاعنا. لازمنا نخلقوا جو تاع الثقة وما ننساوش رانا في حرب. شوف يا عمر، هذا خوف ام على وليدها، هي ماهيش خايفة من الثوره. تصور زوج رجال راحوا هيدك من اجل النضال تاعنا، من اجل كفاحنا. اليوم كل راجل يدخل للدار غريب تخاف اذا كان جاب شي ياخذني منها. تحب نقول لك واش تعمل لو كان نروح وما نرجعش؟ تستنى عيشه تولد، تقوم بها، تكبر الولد، تسهر عليه وتفشو وتحاول باش تبقى حية على جالو، غير باش تحكي له علينا، ومنين يكبر اكيد تدفعوا النظام. ومرت خوك واش رايها؟ ما كان حتى مشكل، يا راهي مقتنعة 100. اروح اروح اروح، حملت راسك. سلاح.